سمعنا بقصة الرجال هذاك اللي رفض هالحال لو يخطر هوى قلبه تقدم صوب ابوها وقال تقدم صوب ابوها وقال يا عم جيتك لحد بيتك ليد بنتك انا تقدم على المله بشرع الله ونص الدين باتمناني مرادي طلب وادي طلبتك قولها ليته فقير الحال فقير المال غني الممتخ غني الهم أعف النفس وصل بالخير